السلام، تحياتي. ها واحد الفيديو جديد عاوتاني، ولكن هذه المرة شي حاجة عاوتاني spéciale. ما غاديش نبان بوحدي، غيبان معايا واحد الدري كتعرفوه كاملين، كان بلبلها في اليوتيوب واحد الايامات مع نيفا. ها هو. السلام عليكم وتحياتي لكم، الله يحفظكم. يا الحين نضرب على باش تشوفوني. ترى اليوم ما كاين غير البلبلة. انا بات لي احسن بلاصة نقدر نجيبك هنايا حيت ما عندناش الوقت بزاف. قلت اجي غنوريه ال mercado municipal. هو هذا بحال كتقول واحد السوق جامع كل شيء، اي حاجة من البرازيل، كل فن طرف، فهمتي؟ غتلقى فيه الماكله، غتلقى فيه الحوايج. المهم حنا نضربوا فيها واحد الدورة وديك الساعة ندور خويا بن. يلا خويا نشوفوا البلبلة اليوم الخويا، بقاو معنا. هنايا بلاصة ديال الفاكهه، كتلقى شي ديال ال pistache، ديال اللوز. هنا راه كاين عاوتاني حتى التمر. ها انتم غادي يبان لكم هنايا التمر عاوتاني. ها شفت الزيتون قداش تبارك الله تا هو. هذه بلاصة ديال الفرماج هنايا، هما انواع الفرماج كاملين. انا اللي كيعجبني هو هذا، هو هذا الفرماج هذا بحال كتلقاه بحال غامل، ولكن هذا راه واعر، عرفتي راه مزيان هذا الكرش هذا. وحداهم هنايا كاين عاوتاني هادشي ديال ال bacalhau اللي كيتسمى بحال كنقول القديد ديال الحوت. ها هو الثمن ديالو تقريبا 89 بحال هكا الكيلو، 89 ريال. دابا يمكن واقيلا جينا معطلين شوية، دابا شي 5:30 لقينا الناس دابا بداو كيجمعوا، يلاه شي محلات اللي قلالين. المهم غنحاولوا نستغلوا نيت الفرصة، جينا نصوروا شي حاجة هنا. شوف التمر قداش تبارك الله، شوف تبارك الله. علاش كنوري التمر؟ حيت كاين شي واحد اللي تيقول البرازيل ما فيش النخل، يعني ما فيش التمر. راه فيه التمر ولكن كبير بزاف، هذا راه بحال المجهول وداكشي. البلاصة معروفة تيجيو ال touristes وكيوريو ال fruits ديال البرازيل كاملة، ماراكوجا، pitaya، هذيك الجاكا. وهو هنايا عرفتي بقى هذاك السيد بقى كيعطيه. صدمت، عرفتي واحد المذاق الاخوان، والله لا اللي جا البرازيل يجي يذوق اش كاين هنا. حمدك يا رب وشكرتك بحال جيت البرازيل، كليت شي فواكه تاع سيدي ربي ما عمري دختهم. البلاصة هذه زوينة، كتكون عامرة بال touristes. الا بغيتي تتغدى كاع الفوق كاينين ريستورات، ولكن حنا جينا معطلين، كيبان لكم الكراجات مسدودين، الاغلبية ديال الناس بداو كيسدوا كيمشيو في حالاتهم. ما عندنا زهره بال. قضينا الغرض، دخلنا شوية ديال الفواكه، دخلنا داكشي كما شفتوا معنا. نتمنى الله يعجبكم اخوتي، هادشي اللي عطا الله هو هذا، راه كتشوفوه معنا. الدراري جينا عشان هاد القنطرة هادي كيبان ال mercado municipal كامل من هنا، وغنزيدو من الفوق غنطيروا الدرون انا وبنهره. بلا الدرون اليوم غتشوفوا شي حاجة الاخرى الاخوان. ها انت شوف، لابس drapeau هادي البرازيل، drapeau المغرب تا هو راه كاين، وراه ما كاين التبلبيل. وتفرجوا معنا في هاد الفوتيجات هادو، وراه البلباله اليوم. غنحاولوا دابا نطيروا دابا الدرون قبل ما تطيح الشمس، راه قربت تغرب.